قولي رمضان كريم. رمضان كريم. صباح الخير او ميري كريسمس. ليا دقيقة. وصلت محبوبتي الجديدة، مكنستي الجديدة. اشتريتها اسمها دايسون في 7 ابسولوت. في 7 هي ارخص نوع. هما في 10 في 11 في ماني عارفة ايه. في 7 فيها ميزات في 8 بسعر في 7، عرفتوا؟ فهي الانسب بالنسبة لي. او ماي جاد، حقيقة اعذروني على بهدلة البيت. ماني عارفة قديش بهدلة انتوا شايفين. عشان كده اول شفت واحد قاعد يبيعها مستخدمة وبيقول انه سيلد من المانيفاكتشر، فانا قاعده اقول كيف سيلد من المانيفاكتشر؟ يعني بلا سخافه، تقدر تحط لصقه وتقول لي انه سيلد من المانيفاكتشر. فاعتقد السيل حق المصنع غير السيل العادي، بس كويس اني ما اشتريت من عنده لانه لقيت هذه مخفضه. اوكي، خليني اوريكم. هذه شغالة بيو بيو. هذه الهاندل حقت المكنسة. بعدين وش هذا القطعة؟ هذه حقت من كثر ما تفرجت توتوريالز، والله المفروض ارسل لهم هذا الفيديو قبل ما انزله في يوتيوب واقول لهم بليز ادوني لينك الناس اللي تشتري من عندي كوبون خصم. المهم هذه حقت الطاولات حقت الكمبيوترز لابتوبس، اللي هو حقي كريسماس. هذه حقت ماني عارفه الاشياء الضيقه دي، حقت ما اعرف صراحه، ما شفتهم يستخدموا هذه، ما افتكر في ايش استخدموها، يعني اي كلام فاضي زياده. اوكي والله العظيم مره حقيقه حاسه كريسماس. من زمان ما انبسطت كذا، يمكن اخر مره انبسطت كذا لما اشتريت لابتوبي السنه اللي فاتت. تقريبا كل سنه كذا حدلع نفسي بشيء. وعشان دقيقه خلينا نكون صريحين دقيقه، عشان لما نقول سعرها غالي انا ما بقول سعرها 1000. دحين لو ماما تفرجت هذا الفيديو حتقول انت اشتريتي مكنسه ب$1000 ليش تضيع فلوسك. لا، هي ب$250، يعني تعتبر غاليه بين المكانس، بس ما تعتبر لما انا اقعد اقول لكم غاليه انتوا حتحسبوا اشتريت اللي ب700. لا، انه I've worked hard enough، فاستاهل اني اشتري مكنسه. الابسولوت يجي معاها راسين، طيب لانه ال7 العاديه في 7 العاديه ادائها في الخشب ما كان كويس، ما كانت تمسك الاشياء في الخشب، يعني لما تكبوا تشيريوز على الارض ما كانت تاكل التشيريوز كويس. فسووا 7 ابسولوت عشان يحطوا معاها الراس اللي ينفع راس تستخدميه في الكاربت وراس تستخدميه في الخشب. هذه اتوقع حقت الخشب. شايفين كيف من هنا قماش قبل ما يصير هذا يلمس الارض عشان تقدر تاكلهم. شوفوا الثانيه كيف سيلد، انه البلاستيك الين هنا، فهذه في الخشب ادائها مو كويس، بس في الكاربت ادائها مره كويس. راس الخشب وهذه راس الكاربت. شايفين كيف هذه فيها قماش عشان يقدر ياكل الاشياء اللي في الخشب، وهذه سيلد كده حتمسك الارض وحتشفط في الارض، ما حتخلي اي شيء يخش. لو جات مسكت اصبعي بو ما حتدخل اصبعي، بس هنا شوفوا لو جاء اخذ اصبعي في مساحه انه اصبعي يخش. والله العظيم اقسم بالله انا هتصل على دايسون دحين. هذه حقت الكنب الصغيره بيو. اوبا، هذه هي هنا تتجمع. هذا الفلتر حقها اتوقع، ايوه ده الفلتر حقها. خليني اوريكم الفلتر حقها. شيء تاني خلاني اشتري المكنسه الان قبل بكره، اللي هو شفت له فيديو طلع لي في الريكومندد، الرجال اللي انا اتفرج عليه دائما اسمه فاكيوم وارز. لو انتوا تبي تستثمروا فلوسكم في اي فاكيوم في الحياه روحوا اتفرجوا الريفيوز حقته. قال انه الفاكيومز الرخيصه اللي احنا قاعدين نشتريها ما فيها it's not well sealed. فلما ما تكون سيلد كويسه، ما تكون مغلقه باحكام كويس، لما انتوا تكنسوا الهواء قاعد يخرج. يعني انتوا قاعدين، انا حاطه لكم الفيديو دحين وانا اتكلم، انتوا دحين قاعدين تكنسوا، انتوا قاعدين تشفطوا اشياء من الارض، بس في قرف قاعد يخرج من المكنسه وبينطلق في الهواء وش اسمه
وبيوسخ لكم الهواء حق الغرفه، ويسوي اختبارات مره كثير، يسوي اختبارات اير كواليتي وماني عارفه ايه. في الميتر حقه المكانس العاديه راحت في الاحمر، في الاير كواليتي الاحمر، اما الدايسونز كلها قاعده في الاير كواليتي الاخضر. الفي 7 اللي انا اشتريتها من المكانس اللي مو مره كويسه في انها تحافظ على الاير كواليتي، بس اتليست لسه في الاخضر، يعني ما سوت 100%، زي كانها نقول سوت 98%. اما التانيين كلهم تخيلوا انه بيسووا 10% في اختبار الاير كواليتي. المكانس الثانيه حتى لو ادعت انه هي عندها فلتر، لسه الاغلاق حقها مو محكم، عرفتوا؟ عشان كده تطلع ريحه مو كويسه لما تكنسوا. لو انتوا بتكنسوا والمكنسه قاعد تطلع ريحه مو كويسه، اعرفوا انها قاعد تفرز اشياء. مبارك عليكم الشهر يا جايز من صالتنا المتواضعة الرمضانية مرة. الشيء الوحيد الرمضاني في البيت كله اللي هي الصالة. ايش تبي تسوي؟ احب اقول لكم انه ريما يمسك معاها الاغاني اللي تسمعها في تيك توك واحنا نتفرج، فحاليا ايش ممسكة معاكي؟ دي بانانا. اللي يتفرج تيك توك حيعرفها. Loser, I won't play with you. اوكي خلصت من الفرحة، حطيت كل شيء بعيد، بس باقي هادي وباقي بهدلة كتير. انا عارفة البيت كله يحتاج له تنظيف، بس انا ما في دحين. المهم الان انا صح ماني قاعدة اجتهد في شغل الجامعة، بس قاعدة اجتهد في شغل تاني. اللي بسويه هو انه سجلت في كورسات اونلاين. خليني اوريكم. مو قصدي اضغط اي احد يسوي اي شيء في الحياة، بس انا شخصيا خليني اقول لكم، انا شخصيا عندي مشكلة مع اني اقعد فاضية، ما احب اقعد فاضية. وبيني وبينكم انا شوية نقطة مبسوطة بالكورنتين، لانه انا كنت حاسة نفسي ورا في الحياة حقت الكارير. أنا حاسة نفسي ورا، أنا ما عندي بورتفوليو، ما عندي شيء أوريه الناس. طب لو حقدم على شركات إيش حوريهم؟ فهذه الفرصة. أنا من الناس اللي حتقعد تضغط عليكم عشان أو تضغط على نفسها عشان تكون productive، بس فعلا أنا هذه الفرصة جاتني من ذهب. يعني أنا بيني وبين نفسي أنا حاسة إنه أنا لازم أسوي فيها شيء وأبغى أسوي فيها شيء، فهمتوا؟ مو عشان أي ضغط تاني. أنا حاسة إنه هذه فرصة جاتني حقيقي من ربي، فأبغى I wanna catch up. فاللي قاعدة أسويه ومبسوطة في اللي قاعدة أسويه، قاعدة أخذ كورسز عشان أقدر أبني عليها بورتفوليو، عشان أقدر بعدين أقدم وظائف. وأول كورس قاعدة أخده هو UX ديزاين. قبل كده أخذت ويب ديزاين كورسز، بس ما عندي كيف أقول لكم، حقيقي ما عندي بورتفوليو، ما عندي شيء أوريه الناس. فهذا الشيء عشان يساعدني إنه أبني الكارير حقي. ولو by the time أنتوا تشوفوا الفلوج ده سويت الانستغرام البزنس حقي حقول لكم عليه، يصير كلكم تعالوا فولو مي هناك. إذا تبوني أتكلم كل شيء كارير وايز هتكلم عنه هناك، ما حتكلم ولا شيء عن الكارير في الانستغرام الهبل حقي، كله هتكلم عنه في انستغرام الشغل. المهم البروجكتس اللي قاعدة أشتغل عليهم هو إن نسوي ويب سايت حق فرنتشر. الويب سايت هذا غير موجود، الماركة هذه ما هي موجودة، هذا كله hypothetical. طيب هذا الهوم بيج لسه زي ما انتم شايفين ولا شيء مخلص. هذا البرودكت بيج زي كده أشياء الليفينج روم. بعدين هنا هذا الون برودكت بيج. وبعدين مرة مبسوطة في الشغل لأنه الألوان مرة عاجباني. ترى أنا من أكتر الأشياء اللي ما أحبها في الحياة إنه لما أشتغل على براند ما الألوان ما تكون عاجباني، أحس مرة صعب إني أشتغل بحب وشغف. المهم خوريكم الشيء الثاني اللي سويته. أوكي هذا اللي سويته. أو ماي جاد سوري الشاشة مرة معفنة، بس سويت الانستغرام أكاونت، أخذت الهاندل حق باي بشرة. باي فيها 2 وايز لأنه ما لقيت الواي الواحدة. بس المهم أبغى البوستس حقتي تكون زي كده. مثلا هنا أنا سويت UX UI ديزاين، ممكن يكون أي شيء، ممكن يكون فيديوغرافي، ممكن يكون editing، ممكن يكون موشن جرافيكس، ممكن يكون أي شيء في الحياة. أهم شيء يكون تحت في بصمة باي بشرة. بعدين الاثنين اللي هنا يكونوا whatever I've worked on، فيصير الانستغرام حقي زي البورتفوليو، عرفتوا؟ واحدة من الأشياء اللي مرة كانت موقفاني هو ماني عارفة لو فاكرين أنتوا ولا لأ،
إنه ما كنت لاقية اسم للبراند حقي، كنت أبغى أبدأ براند وماني عارفة، ومرة أحس كان موقفني الموضوع. فعشان كده دحين اللوجو حقي والأشياء أنا ماني تعبانة عليها، لأنه لو قعدت موقفة نفسي على إنه أبغى أسوي لوجو، أبغى أعمل ماني عارفة إيه، مرة يعني حقعد سنتين. أنا أكره اللوجو ديزاين أصلاً وما أحب البراندينج. فقلت كده يكون شيء بسيط، وبعدين لو في يوم من الأيام اتطور أحسن من ما أقعد أدوش راسي وما أبدأ شيء، عشان والله I want the perfect brand ولا I want the perfect logo ولا I want the perfect اللي هو عرفته. فأحس ده اللي بدأته، الدائرة والاسم وكل شيء حيكون على حسب البروجكت اللي سويتها، ما حيكون أنا لي ألوان خاصة. يمكن حتى اللوجو حقي في الهاندل أخليه أبيض وأسود، عرفتوا. فالمهم هذا اللي أنا قاعدة أسويه دحين. مرة أول ما بدأت أشتغل، أول ما بدأ الموضوع يصير جدي، مرة تحمست. فدحين أبغى أخلص بسرعة، فبضيع تقريبا نص وقتي أو كل وقتي في ده الشيء. الجامعة خليتها على جنب. You said yes. You said yes. أمس قلت لكم حصور وحطبخ وحسوي باسك ماني عارفة إيه، وما سويت. اليوم صحيت الصباح، استحميت، أعرف إنه مو باين لأنه رجعت لبست بيجامة وما غسلت شعري، عشان اليوم حنسوي مسقعة وما أبغى أقلي وبعدين أرجع استحمى وشعري وماني عارفة إيه. استحمى الصباح أغسل شعري، بعدين في الليل ارجع ادخل الغرفه ريحتي زيت. نو بس حممت جسمي. والمهم مو لازم في الاكسترا ديتيلز. المهم ان حنسوي مع بعض مسقعه اليوم. يا جماعه انا دوبي حطيت كل شيء هنا عشان هذه حتكون ستيشن حقت الشغل. I instantly regret this. أول وآخر مرة أعمل شيء اسمه مسقعة أو أعمل أي أكلة عربية فيها أكتر من بصل وطماطم. هو بس بصل وطماطم. لو سمحتوا اكتبوا لي في الكومنتس إيش الطبخات العربية اللي بس فيها بصل طماطم، بطاطس بالكثير بطاطس. أما شغل نجيب كل اللي في الثلاجة ونحطه ويلا الطبخة فيها خلاص، هو عشان it's too late وأنا ما عندي شيء تاني أسويه، وماني مخرجة لحمة ولا دجاج ولا اللي هو، مخرجة بس الأشياء، مخرجة الدجاج المفروم اللي حسوي بيه المسقعة، بس غير كده ماني مخرجة ولا شيء. فغصبا عني حسوي المسقعة اليوم، وغصبا عني حاكلها 3 أيام قدام وخلاص. أول وآخر مرة حبايبي. من كتر ما الطبخة وترتني سويت لنفسي غدا قبل الغدا اللي حاكله، يعني غدا قبل ما أبدأ أحضر، لأنه حبدأ أعصب على أشياء ما لها دخل، وحبدأ يعني I'm gonna take it out on myself. فمو لازم نسوي دي الأشياء كلها، خلي هذه عشاء، هذا غدا. أوكي. شيء تاني I need to update you guys on، هو فاكرين أمس قولولي لو تحسوا لما كان جوا قوقعة أحلى ولا كده تحسوا أحلى البوست، شايفين زي كده. المهم شيء تاني، أنا I'm struggling again مع الايدنتيتي. قاعدة أتفرج في قاعدة أتفرج في بنترست على مينيمال لوجوز ومينيمال ايدنتيتيز، بس ماني عارفة أطبق، مرة حيرانة، وحدي نفسي يومين. لو ما لقيت في يومين خلاص حقيقي ما حوجع راسي زيادة. يأسفني أقول لكم إنه ما حسوي مسقعة حقيقي، استغفر الله يا رب سامحني. خليني أعلقكم وأقول لكم القصة. المهم اللي صار هو إنه بطلت أسوي مسقعة، وحساني ما كنت مسقعة. بعيدا عن التقطيع، أنا كنت مستعدة أقطع. أول مرة في حياتي أقطع بتنجان، وأول مرة أشوف اللي جوا البتنجان، ومرة تقشعرت، جاتني القشعرة حقت، شوفوا حتى دحين شعر جسمي وقف. تعرفوا القشعرة حقت الأشياء اللي مرة قريبة من بعض، جاتني هذه القشعرة وما قدر، والله ماني قادرة أطالع فيهم، كنت حموت. حقيقي ماني قادرة أترجم الشعور اللي حسيته، فاستغفر الله العظيم يا رب سامحني. رمضان كريم يا رب بليز. حاولت وفشلت في المحاولة، ورميت كل البتنجان في الزبالة. ودحين بالأشياء اللي قطعتها اللي هي فلفل رومي وطماطم وبصل، حسوي مكرونة بشاميل تاني، وحزود البشاميل عشان يصير كريمي مع الخضار، مع حخرف أي شيء حقيقي، أي شيء ما عدا البتنجان، لأنه
حقيقي ما اعرف ما اعرف كيف، ما اعرف لو هذه فوبيا موجودة في الحياة ولا لو في احد حس ده الشيء في الحياة، بس حقيقي والله ماني عارفة. استغفر الله العظيم، يا رب يا رب سامحني. المهم دحين حكمل اطبخ وحكلم دانا وانا اطبخ، فتقريبا ما حتشوفوني وانا في البروسس، ولكن اراكم بعد ذلك. Start button. Press start button. Ah! You're gonna play to it. Hey, play with me. That's... Ah! Play with me. ايش؟ Play with me. ايش؟ Play with me. Play with me. Okay? مين يناديك؟ مين يناديك؟ روح شوف مين يناديك. هو فازلين فاكيد حيلمع وجهي بعدها. هي ماما قاعد تقول لي والله يخلي نضاره. Let's play together. Let's play together. Anger issues.